قبل ما ابدأ الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. وعدى وقت طويل وهي لسه في الحمام ما خرجتش. شهاب باستغراب: لا انتي كويسة؟ ايوه بس السوستة معلقة، مش عارفة مش راضية تفتح ليه. طب افتحها ساعد. لا شكرا انا هفتح. بالك يا بنتي ساعة جوه، افتحي علشان اساعد. طيب ثانية. فتحت ليا الباب لشهاب ولفت وشها، مسك شهاب السوستة وفتح وفضل يتأملها بهدوء. ليا بعد شوية: خلص؟ خلص شكرا. غيرت هدومها ولبست بيجامة مريح وخرجت، لقت شهاب نايم على السرير. أخدت مخدة وراحت نامت على الكنبة. بتعملي ايه يا بنت؟ هنام. تعالي نامي على السرير. طب وانت هتنام فين؟ على السرير برضه. لا انا هنام هنا، على فكرة السرير كبير وهياخدنا احنا الاتنين. ولو مش هنام جنب، انا هنام هنا. هو انا بقعد؟ خلاص براحتك. تصبح على خير وانت من اهل. طفى النور علشان ينام، لا صوتت بعلو صوت. ادي النور تاني وقال لها: خير في ايه؟ انت طفيت النور ليه؟ علشان انام. لا انا بخاف من الضلمة، خلي النور شغال وانا ما بعرفش انام على النور. طيب خليه لحد ما انام وبعدين اطفيه علشان خاطري. خلاص حاضر، يلا نام. شكرا. عدى وقت وشهاب حس بسكوتها وأمن مكانه وشالها ونيمها على السرير جنبه وضفى النور وقعد يتأمل في ملامحها وقد ايه هي شبه الأطفال وهي نايمة، وفرحان ان هي بقت مراته، بس في نفس الوقت زعلان ان هي فترة مؤقتة بس. وخدها في حضنه ونام هو كمان. تاني يوم الصبح صحيت ليلى. الأول حست بحاجة مكتفاها ففتحت عينيها ولقت شهاب جنبها على السرير. يا نهار اسود، ازاي انا جيت هنا؟ انا امبارح كنت نايمة على الكنبة، معقول مشيت وانا نايمة؟ لينا ساعات كانت بتقولي ان انا بمشي وانا نايمة. كويس ان هو نايم، هقوم قبل ما يصحى. وقامت من جنبه بالراحة علشان ما يصحاش وخدت هدومها ودخلت تاخد شاور. شهاب بعد ما هي مشيت فتح عينيه، والله العظيم عيلة مجنون. عدى وقت وليا طلعت من الحمام ولقت شهاب صاحي. صباح الخير. صباح النور. هو انت صاحي من امتى؟ من ساعة. يا نهار اسود، شكلي كده مشيت وانا نايم. ليا بصدمة: نعم، انت كنت عامل نفسك نايم وبتسمع كلامي؟ انت اللي بتتكلمي بصوت عالي، وانا ازاي جيت نمت جنب؟ وانا هعرف منين؟ اسألي نفسك، انا ماليش دعوة. يعني مش انت اللي جبتني انام هنا؟ لا. طب ازاي انا جيت جنب؟ اعترفي بقى ان انت اللي جيتي نمتي جنب. بس انا ما عملتش كده، يمكن مشيت وانا نايم، يمكن. هدخل اخد شاور. ما تنزليش غير لما ننزل سوا، وده ليه ان شاء الله؟ انا راح اشوف لينا. بلاش عند على الصبح، قلتلك استني هنا. يا نهاري على البرود. نعم، بقول حاضر بس بسرعة. بحسب بتقولي حاجة تانية. خلص والا هنزل والله. داخل اهو. دخل وشوية وسمعت صوته وهو بيزعق باسمها. لا يا بداح، في ايه؟ ايه اللي وقعك كده على الارض؟ يا غبية، سايبة ازازة الشامبو في الارض وكمان سايباها مفتوحة. سوري، ما كانش قصدي. انتي بتضحكي ليه؟ ايه اللي بيضحك؟ ما انت مش شايف منظر. خلاص هات ايدك. ومدت ايديها علشان تساعد. شدها وقعها هي كمان، وعينيهم جت في عينين بعض وسرح وقفوا على خبط الباب. عاجبك كده؟ انا لسه واخده شاور علشان تعرفي تضحكي حلو. طيب انا هفتح ازاي بمنظري ده؟ هو انا قلتلك اضحكي؟ يلا على بره علشان هاخد شاور. رخم. بطلي برطمه بصوت واطي. اخرج انت، انا اللي هستحمى الاول. لا انا اللي هستحمى الاول. ويلا بقى على بره وشوفي مين اللي على الباب، ما تنسيش. ليا طلعت على بره والباب لسه بيخبط، ومن غير ما تفتح ردت وقالت: ايوه مين؟ ده انا يا بنت، الكل مستنيكوا على الفطار. حاضر شوية وهننزل. هما الاتنين خلصوا ونزلوا والعيلة كلها كانت على السفرة. صباح الخير. صباح النور يا ولاد، تعالوا يلا فطار. صباح الخير يا عريس. صباح النور. ابسط يا عم، في مفاجأة. مفاجأة ايه؟ هدية فرح، هتكون شهر عسل في باريس. لا انا مش هسافر علشان الشغل، انا وبابا هنا، وكمان اخدنا اجازة من الكلية الليل. يعني ما عندكوش اي حجة وهتسافر؟
ده رأينا كلنا يا شهاب يا ابني، سافروا واتفسحوا يا حبيبي. انتوا متفقين بقى عليا؟ ايوه طبعا، بس كنت حابة نروح معاكوا قوي، بس ماما للأسف ما وافقتش. خلاص يا ستي، ساعة شهر العسل بتاعك هنروح كلنا معاكي. لا يا روح، انا مش هتجوز واسيب، دي سنة الحياة. انا همشي اتأخرت على الجامعة، واحنا كمان. يلا يا لينا، استنوا انا هوصل. قشطة، يلا بينا. وانا هروح الشركة. هتروحي الشركة ازاي وانت امبارح كان فرح؟ مش هسافر بعد يومين؟ لازم اروح علشان اخلص الشغل اللي وراي. قول له حاجة يا محمود. مش هتأخر يا ماما، انتي عارفة شهاب لما بيقول حاجة. طيب يا شهاب، تيجي على الغدا، سامع؟ ان شاء الله يا روح، توصل بالسلامة يا حبيبي. الله يسلمك يا ماما. وميل وبس ليا من راسها. محتاجة حاجة اجيبها لك معايا يا روحي؟ ليا كانت مستغربة من تصرفه. لا شكرا، عايزة سلامتك. عدى اليوم وتاني يوم جه ميعاد السفر. خلي بالكم من نفسكم. وانت يا شهاب، اوعى تزعل مراد. لو كلمك ترني عليا وتقوليلي يا روحي. حاضر يا ماما. زياد، يلا روح وصلهم للمطار علشان ميعاد الطيارة بتاعتهم. هروح معاكي يا ليلى. زياد، خدها وهاتها معاه. حاضر يا ماما. لا إله إلا الله محمد رسول الله. في العربية ليا ولينا كانوا قاعدين مع بعض. هتوحشيني قوي يا ليلى، كلميني كل يوم، انتي سامعة؟ وانتي كمان يا روحي هتوحشيني. وحاضر، هكلمك كل ساعة. خلي بالك من نفسك وذاكري كويس، سامعة؟ حاضر. وقلب بسرعة بطريقة خضتهم. وقف العربية دي بسرعة، وقف. في ايه؟ بقولك وقف بسرعة. زياد وقف العربية، ولينا طلعت تجري ومحدش عارف في ايه. واتصدموا أول ما لقوها واقفة عند واحد بيبيع غزل البنات. هو ايه الهبل ده؟ معلش هي كده مجنونة. ها، جبتلكوا معايا غزل البنات، هو ده تصرف عاقل؟ وانا عملت ايه مثلا؟ كل اللي قلته وقف العربية. بنت غبية صح، بلاش كلمة بنت دي احسن لك. امال انتي ولد مثلا؟ ها، انا ست البنات، بس برضو بلاش بنت دي. ما تقوليش بنت، انت سامع؟ خلاص انتي وهو، انا ما اتكلمتش يا ابي. كانت فين الرقة دي من شوية؟ كانت عند ام لطفي اللي بتقيد وتطفي. انتي دخلتي كلية صيدلة ازاي بألفاظك دي؟ زي السكر في الشاي عسل. مش خلاص انت وهي؟ لا الا والله العظيم انزلكوا انتوا الاتنين من العربية. اتفضل كل يا ابي غزل البنات، وانتي كمان يا لي. وانا كمان عايز. مش كانت حاجة تافهة من شوية؟ معلش يا لينا دي علشان خاطرك انت بس يا ابي. هاتي طيب. اوف، انتوا بجد صداع. اخيرا وصلنا. هتوحشيني يا روحي، خلي بالك من نفسك. وانتي كمان خلي بالك من نفسك وانبسط. خلي بالك من نفسك يا برو، وعايزك تنبسط كده وتروق. خلي بالك انت بس من الشغل. يا بختك يا عم، انا في الشغل وانت هتنبسط هناك. قر بقى يا عم. باي يا ليلى. ودخلوا المطار علشان يركبوا الطيار، ولينا وزياد واقفين بره. وعدى وقت طويل وهما لسه واقفين. ها، مش هنمشي بقى ولا ايه؟ لينا كانت بتعيط بانهيار في الوقت ده. مالك انتي بتعيطي؟ فيكي حاجة؟ لينا رمت نفسها في حضنه من غير وعي، وكانت بتعيط بانهيار وبتتكلم من ما بين دموعها، وهي بتقول ان هما اول مرة يبعدوا عن بعض. بلاش تعيطي، دموعك غالية علي، انا جنبك اهو. لينا خدت بالها من كلامه، وخدت بالها ان هي في حضن. بعدت عنه بسرعة. انا اسفة، ما كانش قصدي. ولا يهم، بلاش تتأسفي مرة تانية. يلا نمشي. لينا هزت راسها بالموافقة. ركبوا العربية وماشي. ولحد كده استنونا في الحلقة الجاية، وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس علشان يوصل لكم كل جديد.